Hello everyone, welcome to the Matar TV podcast. In this episode رح نحكي شوي عن the women's situation بلبنان. Is it all stereotypes? Is it all cliches? Is it all true? And what better guest to have with me than Mary? And Mary, if okay, shall I introduce you أو أنت بتحب تتعرفي عن حالك شوي about the content that you do on Instagram, what kind of message أنت حابة توصلي؟ يعني we don't dive a lot of into details, but how come إنه you produce the content that you produce on Instagram? Hey علي, thank you for having me. أول شيء، وأنا هلا ال page mainly بحط قصص كوميدي، بس على طول في twist توصل فيها message معينة، خصوصي إذا كان في شيء معين بالبلد بدي أوصل message، إذا شيء خاصة بال feminism، حسب. Okay. حسب القصص اللي كنا طالعة. و okay، I'm an entrepreneur, digital entrepreneur. وال page هي mainly أنا إنه for fun وكرمال وصل فيها messages. Okay, all right. إذا حدا بيحب يروح to check out her content, the if you are watching this on YouTube, her Instagram is gonna be in the description, so go over there, check out her content. Without further ado, منبلش بالأسئلة. Okay. About, yeah. Okay. So, Go for it. حابب نشرح شوي للعالم about the women's situation in Lebanon. Is it safe? Is it not safe for Lebanon? هل هي تدهورت الأمور من بعد هالأزمة الاقتصادية اللي عم بيمر فيها لبنان؟ هل شو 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 الوضع؟ لأنه كنا عم نسمع إنه الوضع الأنثى في لبنان كان عم يتطور، لأنه يعني not from، ما بدي أقول from the bad reasons، بس لأنه الشاب بطل هو عم يقدر يلحق لحاله إنه يعمل كل شيء، إنه هذه كانت the old mentality إنه الشاب هو بيعمل كل شيء. So صار عنا مثل phase إنه صرنا نسمع إنه yes, now هلا كمان the women are going to work, are getting a job، لأنه كانوا عم يتعاونوا ليفتحوا بيت مثل ما بيقولوا. Do you أول يعني في عنا نحن هذا الشيء إنه نحن في عنا مجتمع ذكوري. هل هذا الشيء، هالمجتمع الذكوري بعده مهيمن بلبنان أو عم يتغير أو عم يتدهور الموضوع؟ Okay, first هلا قصة الشاب والبنت تتساعدوا، هيدي من قبل الأزمة. الشاب ما في بلبنان يعمل شيء، هيدي قبل الأزمة، وكانت الموضوع إنه نص مصيبة، كان الوضع مقبول. Okay. مش كتير أبداً، بس إنه أحسن بكتير من هلا. بغض النظر عن الأزمة الاقتصادية، وضع الأنثى in general بلبنان منه منيح من وقت ال lockdown. أول lockdown صار طلعت كتير التعنيف الأسري، طلع كتير أو إنه حتى سمعنا كذا حدا جريمة قتل على المرأة. من وراء ال lockdown العالم معصبة وما في مصاري والمجتمع يعني منه healthy at all، خصوصي انه على طول المرأة مستضعفة. زادت كثير الشكاوى عن زادت كثير الشكاوى عن التعنيف الأسري. So هون بلشت معاناة مع هذا الموضوع، ال harassment، بغض النظر عن التعنيف الأسري، ال harassment، cyber harassment كثير زاد بشكل مش طبيعي. يوصلنا أخبار، يعني أنا عاملة كذا فيديو بخصوص ال harassment، إنه you should talk، بطريقتي أكيد. إجاني super messages من بعد ال lockdown، العالم الشباب يلي لا عم تعمل شيء، لا شغله ولا عمله، قاعده تتسلى او تقعد تحكي مع البنات. البنت بمجتمعنا بعد اضعف من انه يعني على طول بتحط على حالها الذنب، لانه المجتمع in general بيحط الحق عليها، بتحط على حالها الذنب، ف يصير يهددها اوقات بقصص literally ما إلها يعني ما عندها ما لها ما إلها عازة. No مثل بس قال لها hi، ودى لها مثلا nudity او whatever، بصير يقول لها اذا ما كفيتي حكيتيني هيك قصص literally، انه رح مصور screenshot وهي منا رادة اصلا. So لهالدرجه صارت القصص مثل هيدي تكتر. نحن انتبهنا للموضوع، في انا وكذا حدا كمان وجمعيات عملوا حملات عن هذا الموضوع cyber harassment، حتى الدولة حطوا hotline واخبار، بس بذات الوقت it's not enough. يعني القانون ما بيحمي المرأة، يعني لا بال harassment، حتى اذا rape او شيء صاير اغتصاب ما بيحميها مزبوط. هديك المرة حتى صار في اغتصاب واغتصب مش من زمان، حكموا عليه سنة للمغتصب بس سنة، والبنت قاصر بس سنة. انا بالنسبة لي السنة لمغتصب it's nothing، it's nothing. اليوم شاب سارق اكل من الجوع محكوم اكثر منه، له بالحبس اكثر من ال rapist، مش مزبوطه. ال rapist. فايه الوضع الانثى in general بلبنان من وقت ال lockdown مع المشاكل الاقتصادية والقعده البيت، الكل قاعد بالبيت، واللي ما بيشتغل بصير يعصب وفيش خلقه، وبمين بده يفش خلقه؟ على طول بفش خلقهم. اكيد عم نحكي حسب الشخص وحسب هو بيئته وطريقته، بفش خلقهم باولادهم. و in general اكثر شيء بتطلع براس البنت، عم تطلع براس البنت بالمجتمع. so من هون صار الوضع يرجع لورا. الأبوية بعدها موجودة عنا وعم بتزيد، يعني بدل ما نكون عم نتقدم عم بتزيد. It's so sad. So do you think الأبوية أو المجتمع الذكوري عم بيزيد؟ ليش؟ like ليش exactly عم بيزيد؟ يعني لأن نحن بنعرف إنه يعني the road to equality somehow كمان بيقلل من تكون المجتمع الذكوري مهيمن. ليش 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 عم بيزيد؟ القوانين هن انا بقول لهم هن شغلتين. صح، القوانين عندنا بالدستور اللبناني القوانين ما بيعدلوا بين المرأة والرجل، وبالأديان ما بيعدلوا بين حتى يعني إذا بدنا نحكيها مثل ما هي، ما بيعدلوا بين الرجل والمرأة. كرمال هيك يطالب ب نوصل لقانون مدني يقدر يكون عادل بين الاثنين، بين الأنثى والرجل. بس بحس الموضوع الأصعب بعد إنه في بنات مؤمنة إنه البنت هي أقل، وأنا personally من عندي هذا اللي بحاول وصله، إنه لا، هذا اللي بدنا نحن نغيره بالجيل الطالع، البنات اللي هن بعدهم convinced إنه البنت أقل من الرجال. اليوم المجتمع، نص المجتمع وزيادة هو أنثى. so بالنسبة إلي إنه إذا نحن قدرنا نوعي هالبنت انه لا، انت عندك حق وقادرة تكوني حره، قادرة يكون عندك صوت، شوي شوي بتكبر حتى ال niche تبع يعني مين بياخذ حقنا غير نحن؟ وقت بدنا ناخذ حقنا اكثر شيء نحن بنقدر ناخذ حقنا، نضغط لحتى نتغير القانون بمطرح، يتظبطوا القوانين بالدستور كذا. فهن مشكلتين يلي ما بيخلونا، واعتراض الدين على هذا الموضوع حتى، يعني اعتراض الدين، ديننا بيتدخل بالدولة لهلا. فالمطالب هو فصل الدين عن الدولة وتكون الأحكام مدنية، بغض النظر الموضوع ايه بده وقت وهيك، بس إذا بلشنا من هلا نحن نوعي عليه وأهميته، ويعني نقدر نجيب ال niche اللي هي البنات يلي بعدهم convinced إنه اول شيء بالبنات، وعم بقولها لانه بالنهاية حقك انت، ما حدا رح ياخده غيرك، هذا رايي انا. واكيد في الشباب كتار يلي هن مع هذا الفكر وهيك، بس اليوم بس بدي طالب انا بحقي يلي هو الامومة، انه انا اقدر اعطي جنسية لاولادي، تكون المعاشات equal، في كثير قصص، قانون يجرم مزبوط ال harasser او المغتصب. ف هول كل الامور اذا بدنا هن نحن كبنات لازم نحن نطالب فيهم. فهول هن الاثنين issues، ال mentality اللي عم نربى عليها والبنات عم تربى عليها، والقوانين. okay yeah فهمت عليك. هو انا كثير بوافقك الراي، برايي اكيد بيكون في، نعم في اكيد كثير قصص، بس انا برايي هول الشغلتين، لا تضغط على القانون، بدك حشد بنات عن جد مآمنة بهذا الموضوع، وما حدا أخذ الحرية. ونحن هلا الحرية اللي أخذينها شوي من وراء معاناة ومن وراء نضال بنات قبلنا. Yeah. أنا بوافق الرأي إنه it doesn't make sense when men give rights to women. Like ساعتها هون بصير واحد بيسأل حاله is it a right or is it a privilege؟ you know. So صح، كانوا عطيته 100%. That's it, that's it. Yeah. طب على قصة انه like الاغتصاب ولا حدا، by the way، كنت بدي اقول لك انه rapists should actually get a life execution، like مش لازم اصلا يضلوا للابد مؤبد بالحبس، لا لا، دغري اعدام يعني. هاي لازم تكون. هيدي رح هلا هيدي مش my opinion. Personal opinion. Personal. انا ما يعني ما حدا شو اسمه هلا يحط اذا في كثير dislikes على الفيديو، you know why. ف لا. طب هلا مشان قصة ال sexual harassment، if we are now talking، اذا في وحده هلا قدامنا women living abroad حابة تيجي على لبنان، تسكن بلبنان، تشتغل بلبنان، there's initiative، there is a volunteer، حيلا شيء ممكن يكون السبب، تيجي وتقعد شوي بلبنان، from the sexual harassment and catcalling perspective، how safe would it be for her، أو will it be dependent on the يعني on the region، على المنطقة، على المدينة اللي هي قاعدة فيها، ولا أنت شو رأيك بالموضوع؟ هو in general، هلا اذا حدا مثلا جاي، اذا عم تقول عندها mission او شيء، اكيد بالنهاية بدها تجي. بس اذا مش مضطر، انا بالنسبة لي بهالفتره، هلا هالفترة يعني نحن ما بنعرف لبعدين exactly، بس انه هالفترة مش مستحب، خصوصا اذا جاي vacances او جاي يروق وهيك، عرفت؟ الا اذا جايين يشوفوا اهلهم هيك. اذا حدا بده يجي يبلش business او شيء هيك، انا personally I'm a digital entrepreneur، ما بقول تعمل business هلا، عرفت؟ الا اذا في هيك افكار معينة ممكن نعرفها. بس اذا بنت بدها تجي، وحسب المنطقة مثل ما قلت انت، ما في ما رح تكون اخذه راحتها على الاخر. اول شغله نحن كنا نسري بالساعة 3 5، literally كان بالنسبة لنا عادي نروح نرجع ننزل على البحر، نرجع هيك. هيدي عم نحكي بال 2019، من بعد كورونا كان في ال lockdown هيك. هلا في insecurities، في نوع من الخوف انه انا هو الساعة 9 المفروض تكون بالبيت، بس انه لا نقول انه عادي في ناس عم تظهر. عن جد بتحس بخوف انت وعلى الطريق. قد ما عم نسمع اخبار وعم نسمع خطف، صاروا مرتين حدا، ثلاث بنات انخطفوا وقتلوهم الله يرحمهم، وفي حدا مثلا خطف وردوها وما خص المناطق مختلفة. يعني في مناطق بيقول لك ممكن لأنه هون مش safe، بس المنطقة اللي انخطفت فيها الحدا الثاني كان كثير safe. ما بدي أقول أسماء كرمال البنات أكيد. ف it's not safe، it's not that safe، مش مثل ايام زمان. لا، بدها تنتبه اذا بدها تجي وهيك. و sadly sadly apparently حتى هيدي شغله كنا فقدناها من فتره، عم ترجع تبين انه حتى اللبس اللي عم تلبسه رح ياثر على الموضوع يعني. Which is لبنان يعني literally عم يرجع لورا بهدول المواضيع كثير. وما خص المناطق، كنا عم نقول انه حسب المنطقه، لا، it's not، منا كثير هالقد دقيقة انه حسب المنطقه. ما عندها safety البنت اذا بدها تجي، الا اذا بدها تجي okay تروح على شغلها كذا، سهر ما سهر، اصلا هو للتسعه يعني تنتبه بعمين راجعه. هوليك عن جد صاروا ينحسب حساب. Yeah. So بتنصحي انه اذا حدا especially women بلبنان is to always have someone around؟ انا برايي ايه. برايي ايه، اذا maybe اصحابها، عندها اصحاب رجال بتعرفهم كذا، بس ما تكون هالقد مثل قبل تنزل الساعة 1 بالليل اخر همها بتطلع يلا، عرفت؟ وحتى لو ما بتعرف حدا بتطلب Uber، which is okay. بس بغض النظر شو باي وسيلة عم تتنقل، it's not safe، it's not safe. انا okay. طب بقصة موضوع اللبس، هلا انا عشان على طول بيسالني هالسؤال، like بلبنان كلهم محجبات او like هو الحجاب الاجباري، like على طول بيسالني لانه ما في ناس كثير بتعرف بهالموضوع. So can women now wear anything she wants، او لاي مدى او to what extent؟ ما بدي اقول to what extent لانه it gives privilege to the men، بس انه انت برايك اذا حدا لابس، وحده مثلا لابسه الشورت كتير قصير وحفر، what do you think on this matter؟ العلة انه woman is judged by شو لابسه. هلا كثير موجودة، وهي من قبل موجودة. It's not about كلنا لازم نكون محجبين، لا هينا نعم بدنا اياه هيك، بس اللي بتتعرض له اذا لابسه هالشورت القصير crop top وكثير مزلط اكيد رح تتعرض ل اذا مش cat calls. ايه exactly، رح تتعرض لهم اكيد. وحسب شو لابسه بيعطوها هن انه هي sorry انه هي هي هيك ايه whatever، yeah انه هي خلص لابسه مزلط، يعني هي حدا منه منيح ومنه نظيف، which is not true. في يكون شخص كثير لابس عادي وهيك ويكون هو مش منيح او هيدي من هي منا ال mirror. فبيبرروا افعالهم الشباب على انه ليك شو لابسه، واذا مش هن اوقات هون البنت كمان تحكم على البنت. انا على طول بحب ضوي على انه الاحكام عم تجي مش بس من الرجال، عم تجي من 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 بنات على بنات، على انه لابسه هيك يعني هي مش منيحة، والشاب مثلا لطشها لانها لابسه هيك، او هذا الشاب مثلا حاول يعمل لها شيء لانه لابسه هيك. لا، it's not true. اوقات التحرش عم بيصير، انا بشو بيحكوني لبنات كثير محجبة، واوقات طيب البنات الصغار على اي اساس عم تحشروا فيهم مثلا انه مش لابسين شيء؟ فهيدا منه منطق يضلوا ياخذوا عليه، بس موجود كثير، اللبس كثير عم بيأثر، عم بيأثر. بس انا personally اكيد ضد انه البنت تغير ب style ها كرمال المجتمع، وخصوصي انه كنا وصلنا لمطرح بلبنان مش هالقد هذا الموضوع، عم بقول لك كل شيء عم بيزيد، يعني مش هالقد هيدي فكرة انه شو ما شو انه ما فيها تلبس شو ما بدها، حسب كمان نرجع حسب المناطق وحسب هي وين وكذا وهيك، بس عم يحكموا عليها بلبسها، ما لازم تغير. انا بالنسبة لي ما لازم تغير، لازم تحكي، لازم تقول انه هيدا كذا، ولازم حتى مثلا على ال social media ثلاث ارباع ال pages اللي هن feminist او activist بيكونوا يعني عم بيحكوا عن هيدا. مثلا بتجي بنت بتضلها هي anonymously، يعني ما مبينة مين، انه ما بنحكي مين هي، بنحط مثلا فلان فلان فلان، عم بيكون we're exposing them صراحة. هيدي طريقه من طرق شوي لتردع، بخاف بيقول لك انه ما بيسترجع اعملها احمى حدا يفضحني. في عندك ناس ما بتفرق معها، so هيدي طريقه من الحل، يعني انه تحكي البنت، واللي عنده شوية power يقدر we should expose them. هذا رايي انا، ال harassers او حيلا حدا عم يأذي بنت بس حسب شكلها وباي طريقه عم يأذيها فيها. Okay. Yeah. طيب، بوقت الثوره، وقت ما كان في عنا نحن عن الثوره، صار في طلع hype ضد شخص ساكن بالاشرفيه I think، صراحة نسيت اسمه، او يمكن افضل ما انه ما اقول اسمه. I think harasser. Yes، قطش الخط عندك، بس ما بعرف اذا قلتي لي شيء قبل. هو انفضحت خبريته انه مع كثير بنات بصير يعمل لهم، ما بعرف اذا عايش بالاشرفيه، بصير يعمل لهم شو؟ حدا اسمه مروان حبيب اخذ كثير ضجه. مروان حبيب، مروان حبيب هذا هو. حركات مثلا شيء. Exactly، مروان حبيب. So طلع ال hype هيدي وقت ما نحن كان عنا الثورة، وطلعت ال hype ضده وقصص وهيك، وبعتقد كمان I شفت محل معين انه he got arrested وقصص، ما بعرف اذا هلا هو he's free او هو بال jail. طلعوه. رجعوا طلعوه، okay. طب حسب ما بعرف انه هو مدعوم سياسيا، that's why كانت هالقد easy عليه انه Okay. So هو كان بدي اسالك اذا هو he got arrested for sexually harassing women وطلع من وراء، لانه احنا في عنا سلطة سياسية اسم الله عليها. لانه القانون حتى ما بغض النظر السلطة السياسية، صدق. لو الجرم مش جرم عليه ما فيهم يخبوه، بس بالنسبة إلي لانه ما في قانون مزبوط يجرم ال harasser ليقدروا يقعدوه يجمد، ومن بعد ما طلع ضل يعمل اخبار. He's ridiculous، كيف اخر همه. ولامبارحه بعدهم بحطوا له كل ما بالنسبة لنا اذا انت ما بدك تعطينا حقنا كدوله، okay، بالنسبة لنا we can نعمل شغله، كل ما نشوفه بمطرح رح we will expose him. او اكثر حدا بيروت باي دايك هي اللي اخذت اول شيء الموضوع ودغري، او في كمان pages، ضل في كثير pages عم تهتم بالموضوع، عم بيحطوا انه هيدا الفلان مثلا ب X مطعم، نحكي المطعم انه please، او بيحكوا المطعم please ما تطلعوا هيدا، ما تفوتوا هيدا الشخص. هلا في منهم ما بيقبلوا، بيقولوا نحن ما عليه حكى وشو كمان تيجي الدور عليهم لهم كمان. ليه؟ لانه انت البيئة ما فيها تضلها تحتوي هدول العالم. اذا بدهم يتربوا، ما بدها تربيهم الدولة، بيتربوا من المجتمع. انت بتقاطعه لهذا الشخص، ما بتخليه يفوت لعندك اذا عندك كرامة. اذا محل عنده كرامة، انت هذا الشخص انا زاعج عالم وزاعج كثير عالم مستفز شريحة كبيرة بالمجتمع، كثير كبيرة، ما فيك تضلك انت انه بالنسبة لك ما عليه حكم، okay لكن انت we will boycott كمان، عرفت؟ وهذا الشيء الصح. اذا الدولة بدها تتحرك في طرق نحن لازم نتحرك فيها، تكون سلمية وتكون عندها ردة فعل كافيه. Okay, so you don't think انه gradually لانه he got arrested او شيء هيك، هذا رح يفتح الابواب على more sexual harassers to يا اما ينضبطوا او انه to go to jail؟ يعني ما بتعتقد انه هن بقول لك شغله، ما عم بيخافوا من الدولة، الدولة ما عندها وجود. ما عندها هيبة، ما عندها شيء. يعني ما في هيبة للدولة، بخافوش من الدولة، بخافوا منه السنات الناس اللي عندها power بالهيدا. وياما بيجي threats وقصص كمان، بس trust me يعني اللي مثل ما رح تفرق معه كثير يعني. واللي اذا بدك توصل لشغلة بدك تتحمل قصص، يعني نحن عارفين انه رح نتحمل قصص وحكي، وفي كثير رح يكون ضد ولا ومش شغلكم انتم، شغلكم شغل. بس بالعكس، من بعد ما صار هذا الموضوع صاروا عم بيخافوا على هن ال reputation تبعهم. اذا بدك تضلك انت to expose them، اكيد بده يعطوا هم حالهم اكثر من الدولة. ما عم بيخافوا من الدولة، trust. Okay. الدولة ما عندها هيبة. هلا الدولة بيقولوا لك ما في قصص اهم من ال harassment، والعلة بنات بتيجي بتقول ايه بس في قصص اهم من ال harassment، هلا العالم ميته من الجوع، انا بفضل موت من الجوع وكرامتي محفوظة. انا هيك راسي، يمكن في ناس لا، بس انا بالنسبة لي لا، منه اقل، منه ابدا اقل من قصة الجوع وما جوع، كله مهم وكله لازم يتضوى عليه. ما فهمت الدولة ايد وحده، في كذا اجهزة كذا شيء، كله لازم يساعد هذا الموضوع. Okay. Alright. طب so كنا بنحكي عن the women in general, like women role in general. إذا we would like to talk now about a woman who is not attracted to men. Woman is attracted to women and she wants to move to Lebanon. Maybe she's accustomed، وهي معودة انه ببلاد برا she can just be فيها تكون free، فيها تعمل بدها يبقى بالشارع، تبوس بنت بنص الشارع. Maybe it can be totally normal. Is Lebanon accepting او يعني بتقبل the gay community؟ Okay، في عندك part من المجتمع بيتقبل، يلي هو منه الاكبر، منه ال part الاكبر، لانه بعدك العالم بتروح دغري على انه حسب الدين وحسب الكذا وهيك، وفي ناس ما بتتقبل ابدا. في عندك الشقفه اللي بتتقبل و completely ومعه وكل شيء وهيك، فين يكونوا gays وفين يكونوا من ال LGBTQ community وفين يكونوا لا. وعندك ال part يلي انا بالنسبة إلي خلص هو حر، بس ما عرفت ما بتقبله وما بقرب صوبه. وعندك اللي هن كثير conservative يلي هن ابدا ضد ضد. بالنسبة إلي نص المجتمع ضد ضد، يعني ضد ضد، وهيدا ضد الطبيعة وهيدا ضد هيدا الحكي. كان شاب ولا بنت عم نحكي هون، اللي بتعانيه البنت بهيدا الموضوع اذا ما كان عندها شخصية قوية. ليك في ناس عندها الشخصية كثير قوية بتعيش عادي رواق. At least انا برايي هذا الموضوع، اذا بنت قوية وقادرة تحط هي شو بدها، واوقات كمان بيسعفها ال environment تبعها، بيسعفها، لانه في بنات قوية وهيك بس ما فيها، it's like شيء محرم، يعني شيء خلص ما رح، حتى قد ما كان قوية بدها تضطر مثلا يمكن تفل من البلد. او في بنات مثلا شو ال defense mechanism تبعهم انه يرفضوا حالهم كهن شو بدهم exactly، يجبروا حالهم بالجواز، بيفشلوا بالجواز، ثلاث ارباعهم يعني ما رح تزبط، لانه واحد ما بيكون انه مرتاح بهذا الشيء، بيضطروا يتجوزوا. او في ناس اذا خبرت اهلها when they can، يعني وقتها بيجوا بيخبروا اهلهم، بتصير بده يجوزوها. اوقات في كتير تعنيف، يضربوها انه انت ما فيك تكوني هيك، بتصير تضطر تقول انا مقصة مني هيك وخلص غيرت بس لترتاح. In general هيك view عام عن الموضوع منه مقبول، منه مقبول بمجتمعنا. يلي هن قادرين يكونوا هيك كان عندهم حظ بمطرح واشتغلوا على انه يكونوا super super independent مزبوط ليقدروا يكونوا مثل ما هن بدهم بلا ما حدا ياثر عليهم. بس في كثير يعني في كثير ضغط من العائلة الصغيرة والعائلة الكبيرة. اوقات العائلة الصغيرة يمكن ما عندها مشكلة براسها، هي بتقول لك مش قصة دين او ما دين، قصة مجتمع. على طول بخافوا من السمعة انه لا اذا عرفوا العالم، اذا عرفوا عن تخربينا، واذا عرفوا عن هيك. فهي اكثر بحس بخافوا العالم من بعضهم، that's why بيأذوا لنقول اولادهم بهيدي النقطة. منه مقبول الموضوع بعد مزبوط. Okay، but you know شو ال irony فيها للموضوع؟ انه you always hear about people even in conservative areas، حتى بمناطق انه هيك كثير like they are actually homosexuals، بس ما بيطلعوا للعلن، and they also get married just to hide that. يعني a man he can be gay, the woman she can also be lesbian. بيتزوجوا بعض to cover the to, yeah to, as a cover، وهن عايشين حياة مختلفة. ليك رح اقول لك شغله، اوقات في مطارح بيضطروا، لانه I'm sure اذا انعرف عنه رح يقتلوهم لدرجة، يو بده يكون هالقد الشخص ياخذ قرار ويفل من لبنان، يعمل اوراق ويفل من لبنان حتى يعيش هالحريه. انا بالنسبة لي العيشة المزدوجة ما بقبلها personally. انا ما رح اعمل cover up كرمال اذا انا عبالي اكون مع بنت عادي، عرفت؟ ما رح اعمل cover up، بالنسبة لي ما رح في اعيش حياة مزدوجة. بس في ناس بتضطر كثير، يمكن كمان ما فيك تحكم، بدك تشوف نفسيته للشخص قد ايه قادر يكون هو عم ثالث. قبل كنت اقول انه لا، واحد لازم يحارب ما الشيء بده اياه وهيك، بس مش كل العالم رح يكون عندها هالقدره، ويمكن ما عندهم هال privilege لنقول مثلا يعملوا therapy، لانه ال therapy كثير رح تساعد بهذا الموضوع. هيك ما في هال privilege، اظن يمكن مش قادرين يتكلفوا على therapy. وصراحة هي بلبنان هذا موضوع لحاله كثير مكلفة انه تعمل خط الدولة شيء من هاي القصص. So بيضطروا. ايه، personally انا مع الواحد ينقي شو بده يعيش وما يعيش حياة مزدوجه. بس بيضطروا. Yeah. Okay, yeah, okay, interesting. طيب، اخر سؤال، I promise. اذا هلا وحده واقفة قدامك، okay, so woman from abroad، هي عندها نازله عندها شغل، she got a job بلبنان، وبدها تنزل تعيش بلبنان، بدها تتعلم لبناني وبدها تتعلم like خلص تفوت بال culture، شو بتقولي لها؟ بدها تيجي من culture لعنا، من ال culture تبعها مش خاصة بلبنان، ما عندها حدا هون؟ هلا ممكن يكون في عندها شوية friends او تعرفت على كم شخص، وحابة يعني تبلش kind of a new phase، وحابة to discover the Lebanese culture. Would you support؟ انا بقول لها، انا personally بقول لها هالفترة postpone it، طولي بالك. اذا مضطرة وخلص عبالها تيجي تيجي، بس انه تنتبه تكون safe. Literally مثلا انا هول بقول لهم، يعني لاختي، لحدا مثلا، literally حتى تليفونها يضل مضوع، حدا بيعرف وين رايحة وين جاي، خصوصي اذا ابدا ما بتعرف شيء بلبنان. بدها تنتبه، بدها على طول يكون عندها plan B. يعني personally اذا بدها تيجي تستاجر سيارتها او تكون عندها سيارتها هون، لانه يعني اخبار كثير ثقيلة عن خصوصي انه تنزل وتاخذ service ويصير قصص صايرة كثير. وهلا personally عم يجيني على ال account تبعي كثير اخبار. يعني بدها تكون جاية ومحضره حالها انه تكون safe من قصة التنقلات، وتعرف وين تنقي تعيش، لانه حتى المطارح اللي رح تكون عم بتعيش فيها ايه عم تفرق بين منطقة ومنطقه، تعرف وين المنطقة اللي رح تكون maybe فيها safety اكثر. منه هالقد بخوف، بس مبلا الوضع منه منيح. بدها تنتبه للقصص، ل details الصغار، تنتبه لحالها فيهم، وعادي بينعيش. هو انا حيلا حدا بيسالني عن ال transportation بلبنان، على طول بقول ما تاخذوا تاكسي من الشارع. لا، حتى انا ما باخذ تاكسي من الشارع. مع انه حرام حرام، يعني واحد ما بده يقطع لهم برزقهم، خليني اكون عن جد صريحه. بس صراحة personally انا بنت كنت بال قبل ما، يعني قبل ما اصير اشتغل وهيك وجيب سيارة، كنت اخذ سيرفيسات literally بالجمعة مرة يصير في harass، مش harassment يمكن بالحكي، يمكن حدا يقعد يحكيني sexual، هيدا لحالها harassment بالحديث verbal، مش ضروري تكون مش على طول. وفي كتير قوادم وبجننوا وحرام واحد يقطع برزقهم، بس خلص البنات مع انه انا ضد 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 نعمل فرق، بس عم نضطر ننتبه انه في فرق بهيك مجتمع بين انه بنت تاخذ service وشاب ياخذ service. اكيد. عرفت؟ It's sad، وانا ابدا يعني ما بحب احط هذا الفرق، بس عم نضطر مبلا انا بس كون اختي اخذها service او خيي اخذ service، الشاب يعني لانه مجتمع ذكوري ابوي بالنسبة لهم انه شاب اصلا ما راح يقرب صوبه هو هيدا، خصوصا عم نحكي شباب الكبار لانه الصغار اكيد بتصير معهم، بس مثلا شاب بالنسبة له اصلا بيسترجيش يجي يعمل له شي خبرية او هيدا، حما برايه انه هو رح يضربه، بس البنت مستوطين حيطة قد ما كبرت بالعمر. وهيدا اللي بدنا نغيره نحن، اذا في شيء بدنا نغيره هو هيدا الشيء. Okay. Interesting. So اذا حدا عنده اي اسئلة عن لبنان يعني feel free to reach out، لانه it's really good to gather information قبل ما واحد يروح على لبنان. مش انه do not visit Lebanon ever، خلص انه game over، بس هالفترة هالكم شهر. Yeah, exactly. We always know بس ينتبهوا بس يجوا. Exactly. We always know someone، وانا I'm open to anyone who has a like حدا بده اي اسئلة to know more about Lebanon، خلص just DM me on Instagram او just email me و I'd be happy to provide you more information او يعني نوع من التاكسيات to get. لانه انا حتى انا لما كنا بلبنان I get a private taxi، يعني ما باخذ تاكسي من الشارع، I call انه خلص بعرفه للشخص and then I go، like حتى انا you know. So اكيد for tourists to do the same اكيد but هلا اللي عباله يجي فينا نعطيه، حتى مثلا personally في مطارح مثل بياخذوا شهر فيهم بيكون كل شيء مأمن و secure وكل شيء رواق، فيه فيني انا اعطيهم، بس اكيد هلا مش على هيدا في يكون DM. انا personally ما عندي مشكلة. اكيد في مطارح safe، بس اذا حدا جاي هيك من راسه بده يفوت انه كيف بس تسافر انت بتجي بتنقي الاوتيل حسب الهيك، لا it's not like هيك انه رواق. بس هالفترة يمكن هلا بالصيفيه يكون مش الحال، ما حدا بيعرف. وبس قصة الدولار عم بتخلي الجرايم تزيد، العالم على العوز كمان، بس واحد يعوز انا ما عم برر لهم وما رح برر لهم، بس بمطرح العالم بس تكون عايزه تعمل كثير، وبس شوفوا حدا يعني جاي من برا وهيك كمان يستغلوا الموضوع. المأذي رح يأذي، بس انه يأذي مش يعني كلهم رح يأذوا، مش يعني اللبنانيين ما فيهم خير، بعد في عالم منيحة وفي كثير عالم فيها خير، بس الوضع ما بيطمن. ممكن واحد يستغل الوضع انه والله هذا الشيء حيكلف 10 دولار، بس هو بالحقيقة just 1 دولار يعني 100% مش ضروري يصير. بس عم نحكي بس تكون بنت، الموضوع حتى لو كانت بلبنان وكل شيء وقد ما كانت قوية، يعني انا مثلا انا من الناس اللي قوايا بالحياة بالهيدا بيضحشوا، بضله يجي حدا يحسسها انه انت بنت بلا ما يحسسها بتصرفاته ويستغل هذا الموضوع اذا قدر، ما راح يستغل. بس الفكرة عم بقول لك اياها انه حتى لو بنت قوية وهيك بضلوا يحاولوا يكسروا فيها او يستغلوا. Okay. So anyone listening or watching هذا الشيء, you can DM me او DM Mary او if you have any more information about it. و yeah, thank you very much. عملت ال episode معي، ان شاء الله it was also valuable لاي حدا عم يحضر او عم يسمع this podcast. And if you would like to check out Mary's content, in the description محطوط her link, Instagram link, and also check if you'd like to check my content, you can also check the other YouTube videos out, check my content on Instagram. Thank you for tuning in, and I will see. Thank you, Mary. كيف حلو ال show و keep it up. Thank you, thank you. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. Okay, so goodbye everyone.